تخيل معايا كده انك تقدر تعمل زوم لحد 120 اكس. ده ريلمي 13 برو بلس، واحد من اقوى واحدث موبايلات ريلمي. جالك بشاشه اولد بحجم 6.7 بوصه مع معدل تحديث بيوصل لحد 120 هرتز اللي هيديك سلسه جامده. والمعالج هنا ميديا تك ديناميك سي 9200، والمعالج هنا قوي هيقدر يشغل لك التطبيقات والالعاب التقيله زي ببجي على 60 فريم. والكاميرا الاساسيه بتيجي بدقه 50 ميجا بكسل مع خاصيه التليفوتو اللي بتدعم زوم لحد 120 اكس عشان تقدر تاخد صور واضحه من مسافات بعيده. وكمان الكاميرا الاماميه بتيجي بدقه 32 ميجا بكسل هتديك صور حلوه بفضل تقنيه الذكاء الاصطناعي. والبطاريه عملاقه 5200 ملي امبير، وبتدعم الشحن السريع بقوه 80 واط، وبتشحن من 20% ل 100% في 40 دقيقه بس. والموبايل هنا بيجي معاه جراب سيليكون وشاحن بقوه 80 واط وكابل الشحن ودبوس شريحه. وسعر متوقع للهاتف دوت بيبدا بين 13000 جنيه مصري. وتابعني عشان تعرف تفاصيل اكتر.